السلام عليكم، ازيكم حبايبي الغاليين؟ يا رب تكونوا بخير حال وبأتم صحة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. النهارده ان شاء الله روتين جامد جدا هيعجبكم ان شاء الله. بصوا بقى، في الاول كده انا مع جدا انك تخلي الاطفال يساعدوكي في شغل البيت. بصوا يا جماعه، انا كنت في المطبخ بجهز شويه حاجات وبجهز كده دنيتي وبنضف المطبخ، جيت لقيتهم مبهدلين الانتريه. انا كنت منضفاه ومسحاه ومخليه فله، جيت لقيتهم مبهدلين لي كده الارض، موقعين ورق ولعب وكده. قلت لهم يلا بسرعه شيلوا اي حاجه انتوا رامينها على الارض، وانا بقى هرص معاكم بقيه الحاجات. يعني انا كنت عايزه افرد الحافظه بتاعه السجاده ديت، خليتهم برضو هم اللي فردوها. وجيت هنا يا حبايبي ظبطت الانتريه والكفر بتاعه. عايزه اقول لكم اللي يشوف الفيديوهين اللي قبل كده هيعرف ان الانتريه كان عامل ازاي. كان بشع بما تحمله الكلمه، كان متكركب جدا ومتوسخ. ان شاء الله هندهنه بس يعني شويه كده اما ربنا يأذن كده، لان طبعا الحاجات غاليه جدا جدا. نزلنا سالنا على الخامات لقيناها غاليه جدا جدا جدا. فان شاء الله بامر الله تعالى قريب قوي هندهن المكان ونخليه زي الفل. هنا بقى بظبط الكفر بتاع الانتريه، وعايزه اقول لكم الكفر ده بصراحه يعني عملي، ومن ساعه لما جبته وانا مستغليه بصراحه اسوأ استغلال. يعني بصوا بيتبهدل من العيال وبياكلوا عليه وبيعملوا كل حاجه عليه، فهو عملي وحلو بصراحه يعني. بالمقارنه طبعا باللي احنا بنروح نعمله عند الترزي وكده، ده حلو على سعره وجميل جدا. بصوا هنا اخواتي بقى رشيت شويه معطر كده، عشان انا بحب دايما اشم ريحه البيت يكون حلو. طول الوقت تلاقوني ماسكه البخاخ، وانا عارفه ان هو غلط والله عشان صدرنا وكده، بس فعلا بحب اشم ريحه حلوه. هنا الولاد كانوا بيسلموا عليكم وبيعملوا لكم كده باي باي، وواقفين كده يفرجوكوا بقى على اللعب بتاعتهم. اخليهم بقى يقعدوا يذاكروا شويه، عشان خاطر انا عاوزه اخلص المنهج مع سيف ابني، واخلص برضو التاسيس مع فرح داخله اولى ان شاء الله السنه الجايه، وسيف رايح رابعه. هنا بقى فرح قلت لها يا فرح انت عندك مهمه هتعمليها مهمه قوي قبل ما تذاكري. تنضفي لي الجزامه، تنزلي الشوزات منها والجزم وتمسحيها مسحه حلوه كده وتنضفي. قالت لي حاضر يا ماما. بصوا يا جماعه، احنا خلصنا خلاص الانتريه وبقى زي العسل. لو رجعتوا للفيديوهات القديمه هتشوفوا ان هو كان، بصوا المكان كان هنا يعني ايه، كان يعتبر ايه، خرابه كان متدمر. الحمد لله احنا ظبطناه. طبعا دي ورقه زين كان بيلعب بيها ورماها، هشيلها دلوقتي. اما بقى هنا فروحه شالت كل الشوزات، وهتجيب بقى قماشه كده ممسوحه او فوطه ممسوحه ميه كده على خفيف، وهنمسحه. عايزه اقول لكم الجزامه دي انا شارياها من امتى، يعني من سنتين تقريبا. ومش عمليه ومش حلوه. هقول لكم ليه بقى. مش قصه بقى ان هي شكلها حلو ماشي وبتاخد شوزات كتير، بس يا جماعه الخشب اي كلام. الولد زين ابني لما كان الانتريه محطوط بطريقه كده معينه، طلع على الانتريه ومسك فيها، الزقت كلها وقعت، كانت هتقع فوقيه اقسم بالله، كانت خلاص حرفيا فوقيه. لوما انا لحقت كده وشلته بسرعه. مسافه ما وقعت يا جماعه الخشب بتاعها ايه يعني، من الجنب كده اتكسر، حته اتكسرت والله. فاي كلام، مع ان هي كانت غاليه والله يا جماعه، جايباها غاليه مش من رخيصه. المهم هنا بعد ما فرح خلصت الجزامه من جوه، بدات اشيل اي حاجه عليها من بره واظبط الدنيا بتاعتي كده. شلت الكتب بتاعت الولاد دخلتها جوه على المكتب في اوضه الاطفال، وسيف هنا جاي يفركوا القصايص اللي عاملها ديت. وشلت برضو القفص بتاع العصافير ده الصغنون. شلت كل الكركبه اللي في المكان، يعني بحاول ايه اروق الدنيا كده من اي كركبه، عشان خاطر يكون المكان حلو كده قدام عينينا. بصراحه الانتريه هنا اوسع احسن من الاوضه خالص بكتير. يعني لما نقلنا لا حسيت بالفرق، مش مفيش تكييف زي الاوضه وكده، بس لا الوسع حلو والبراح حلو للولاد وحلو للنفسيه. بصوا بقى السلم اللي قدامكم ده محطوط علشان خاطر كنا عايزين نعلق النجفه، ولكن للاسف هي اتكسرت الحمد لله، زين وقعها كسرها له. بصوا بقى دي وقعت من الجزامه، وقعت كده، العيال كانوا بيلعبوا طلعوها، ما اعرفش وقعت برضو. يعني عايزه اقول لكم هي منظر كده على الفاضي من بره، لكن كخشب ولا كده لا، اي كلام. الخشب بتاعها والتقفيل بتاعها كمان اي كلام. يا دوبك يا جماعه ايه، وقت بسيط وكل حاجه اتخرشمت فيها. بصوا لقيت الشيلن، فاكرين الشيلن يا ولاد اللي كنا بناخده زمان ده ال5 قروش؟ انا لقيته عندي في الدرج اهو. المهم هنا حاولت اركب البتاع دي كده، ما عرفتش، عايزه لزق معين مش عارفه بقى عايزه غيرها ولا ايه. مسحت برضو الجزامه كده من بره وخليتها زي العسل، واي حاجه ملهاش اي لازمه او اي معنى هشيلها. يعني نسيب الكركبه ليه يا جماعه؟ الكركبه بتبقى وحشه جدا. فزي ما قلت لك كده لازم تخلي ولادك يتعاونوا معاكي ويساعدوكي كل فتره في البيت. تخليه ينزل يجيب لك حاجه لو هو سنه يسمح، تخليه يمسح معاكي حاجه، ينظف معاكي حاجه. يعني انا ساعات بخلي سيف ينشر لي على المنشر الداخلي والله العظيم. المهم فرح هنا حبيبتي كانت بتساعدني، مسحت لي كل الجزمه وخليتها فله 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 من بره ومن جوه. مسكت انا بس القماشه كده وعدت على اللي هي عملته، عشان خاطر كانت مبقعه من ايد الولا زين بيطلع
يمسكها كده يطلع من الاوضه بتاعه الاطفال، يطلع بقى يقعد ايه يخبط عليها، وممكن يكون بياكل. بقول له يلعب معاكم ويعمل لكم باي باي، مش راضي. استنوا اخليه يلعب معاكم دلوقتي ويديكوا بوسه كمان. زين ده بقى حته الكراميلا كنافه بالملبن، كنافه بالقشطه زي ما بيقولوا زين. بصوا انا تعبانه شويه علشان خاطر ايه، عندي برد، ان شاء الله ادعولي كده خف. هنا خلصنا خلاص انا وفرح. وبصوا اللي تحت دون بقى الجزمه الشوز ملوش فرده، يعني الجزمه ملهاش فرده فخليناهم تحت. بس بيعملوا لكم هنا باي باي اهو، بقول له اديلهم بوسه، هيديكوا بوسه دلوقتي. ده بقى كنافه بالمانجا بتاعتي كده بجد، ده حته الكريمه بتاعتي، بموت فيه، دمه زي العسل، ربنا يحفظه يا رب ويحميه. وساعات هو بيفرحني، يعني النونو ده هو اللي بيفرحني والله في حاجات كتير زين بجد. هنا بقى برضو مسحت التلاجة من بره. دي التلاجة الجديدة اللي انا كنت برضو جايباها من سنة ونص من عمر زين، قبل ما يعني قبل مولد زين بحوالي 3 شهور كنت انا شارياها. دي يا جماعة نوعها زانوسي، تمام، مش ايدي زانوسي، لا زانوسي بس. بصوا هنا بقى عمل لي ايه الاستاذ زين. بصوا في كيس كده على الغسال على التلاجات من بره زي الاسترتش كده، هو بقى شدهولي كله. ما علينا، بس احنا كده خلصنا الانتريه وظبطنا الزبلايت هنا. تعالوا بقى نشوف يا جماعه هنغسل ايه النهارده. طبعا انا شاريه كيس الاوكس ده جديد، ده كيس كيلو. وبينفعني، بيقعد معايا كتير، بغسل بقى سجاد، بغسل اي حاجه بيه. فكان عندي شويه هدوم كده عايزه اغسلها. وكفر الانتريه يا جماعه برضو التاني بقى بعد كده ما بصيت لقيته ايه مش نضيف. كفر الكرسي مش اللي انا لسه فرشاه التاني. انا ما بغسلش كل مره واحده لان الغساله عندي بتاخد 7 كيلو بس، فما بحطش كل الكفرات او كل الهدوم عندي، يعني ما بملهاش هدوم، لا لازم يا جماعه يكون ايه كيلوات معينه عشان خاطر ما تبص. بصوا بقى النهارده اول مره اعمل الممبار. يا رب يطلع حلو. اول مره اجربه، انا اكلته قبل كده بس من زمان قوي يا جماعه، محدش كان عندنا في البيت غاويه، فانا اكلته عند واحده صاحبتي، الكلام ده من زمان قوي وانا في ابتدائي، فكان عجبني جدا جدا. فقلت النهارده ابو سيف طلبه مني، قلت له خلاص هات وانا بص هعمله ان شاء الله، يا رب يطلع حلو ادعوا لي، اصل لو طلع مش حلو هبقى كده. هو طبعا عندي الخلطه بتاعه المحشي، كان بقى عندي ايه خلطه محشي كده، كنت معيناها في كيس وحطها في التلاجة. عملت حله ورق عنب صغنونه كده، قلت له بقول لك ايه ما تجيب ممبار طالما نفسك فيه واعمله لك. قال لي خلاص. جبناه يا جماعه وحشيته وجهزته اهو. بصوا المفروض نبططه كده ومش عارف ايه حوارات كده يعني. المهم انا حشيته وما مليتوش على الاخر لان لسه ايه الرز هيستوي فيه وهيعليه وكده. بقى عندي انا جبت نص كيلو ب60 جنيه، بقى عندي شويه منه هعينهم في التلاجة استخدمهم بعد كده. انا قلت اجرب 4 كده كتجربه اولى مع الورق العنب هيبقى حلو قوي. تعالوا اقول لكم اشترينا ايه النهارده. برده المشتريات دي يعني تقعد معايا اسبوع، تمام، فانا بجيب بالاسبوع حاجتي. تعالوا اقول لكم جبنا ايه. بصوا بس عشان نكسب الوقت هنحط الممبار على النار الاول، بس هحط عليه الشوربه بتاعته او الميه بتاعته، هحط لها طماطم، وانا حطيت فيها بصل، وهحط فص توم هقسمه كده 2 عشان خاطر تطلع لذيذه وحلوه. المشتريات قدامكم اهي دلوقتي هفرجكم عليه واقول لكم اشترينا ايه بالاسعار. هحط برده مع فصيله التوم شويه من المرقه دي الفوريه، وهنزل بقى بيه، ولو عندك ورق لوري حطي. هنزل بقى بالبومبار يتسلق. طب يا جماعه ادعوا لي يطلع حلو. تعالوا بقى افرجكم على المشتريات. بصوا كلنا طبعا تعبانين، عندنا دور برد كده، فجبنا بقى ايه برتقان وليمون عشان نعمل عصاير وكده. هغسلهم دلوقتي واحطهم في العلب بتاعتهم في التلاجة. جبنا طماطم وخيار دي ان شاء الله هتنفعني اسبوع او اكتر كمان. وجبنا يا جماعه الكلور ده موفر قوي يا جماعه. بصوا ده سعره 13 جنيه، بحطه عندي في قلب العلبه بتاعتي بدل لما ايه اشتري علبه، يعني ده سعره 13 جنيه والله، فسعره حلو. ايه كمان جبنا بطاطس. البطاطس دي حلوه قوي في التحمير، اللي هي عليها نبيتي دي جميله جدا. جبنا اهم حاجه بقى بحبها بالذات مع اللحمه، الماسوره اللي هي بيكون فيها النخاع دي يا جماعه بتبقى حلوه قوي ومفيده. هغسلها برده وادخلها الفريزر علشان خاطر استفاد منها. وجبنا مخلل، طبعا ممكن احتاج حاجات تانية، مخلل، جبنا المخلل دون، ممكن احتاج شويه حاجات انزل اجيبها عادي من السوق، بس الحاجات دي عامه بتكفيني اسبوع. انتوا عارفين ان احنا 4 افراد، 5 بس الزين مش بيتحسب فرد، وزين وفرح ما بياكلوش كتير. هخلص بقى الحاجات الامبار وهفرجكم على الحاجات من قريب، وبعد كده هفرجكم على الاكل لما يخلص ان شاء الله.
وقد حان الوقت الحاسم يا جماعه، الممبار خلص. عايزه اقول لكم طلع سهل قوي يا جماعه بجد. ايه ده، انا كنت ما بعملوش ليه؟ ما بعملوش ليه؟ لان انا في بيت ما حدش بيجيبه اصلا، يعني كان بيت بابا ما حدش بيحبه خالص ولا بيجيبه. ورق العنب طلع تحفه وريحته تجنن. بس بقى يعني عايزه اقول لكم ايه، انا بقى اللي تعبانه، البرد اللي تعبني وزوري مش مخليني قادره، فانا هاخد مسكن وهروح اكل، هدوس في الاكل مش هيهمني. بصوا ورق العنب يا جماعه جميل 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 بجد، ما شاء الله الله اكبر عليه. وكمان الممبار طلع حلو جدا. بصوا انا مبسوطه جدا بصراحه ان انا عملته، يعني انا مش عارفه ما كنتش بعمله ليه. لا طلع حلو، هعتمد الوصفه دي، هعتمدها ان شاء الله، اعملها على طول. إيه بصوا تعالوا بقى افرجكم على صينيه السعاده. الصينيه دي كده في القلب. بصوا حبايبي ده الممبار اهو، ما شاء الله طالع شكله زي القمر، وما خدش وقت معايا كتير. على ما سلقته في الشوربه بتاعته ما خدش معايا غير ساعه الا ربع، وبعد كده حمرته في ثواني معدوده يعني. بصوا ورق العنب ما شاء الله جميل جدا جدا، وريحته طيبه جدا. طبعا هو من غير لحمه، بس المره الجايه هعمل ضلمه بقى، هعمله باللحمه ان شاء الله. انا بس حبيت افرجكم عليه من قريب، هو سخن قوي، انا مش يعني باكل منه، بس هو سخن يعني هدوقه، يعني هدوقه من الاخر. بصوا الجمدان دون بجد. الصينيه دي بقى يعني تاخد كام من 10؟ قولوا لي بقى تاخد كام من 100؟ انا هاكلها كلها. انا هروح بقى ناكل، وبعد الاكل ان شاء الله يعني ابقى التقي معاكم بقى، لان انا هروح اضرب الاكل ده. طبعا عملت شويه بطاطس محمره معاها والشوربه والمخلل يفتح النفس كده وخلاص. بعد الاكل ما سابونيش، يا ماما اعملي لنا كيكه، قلت لهم حاضر. بصوا يا جماعه مقادير الكيكه دي سهله، عشان في واحده حبيبتي في التعليقات ام ابراهيم سالتني على الكيكه. اي كيكه شوكولاته او برتقان بحط لها كوبايتين من الدقيق، 3 بيضات، ولو البيض بتاعي كبير بحط بيضتين بس. والفانيليا بتاعتي يا جماعه عندي فانيليا دريم برتقان حلو قوي، باخد منها معلقه على الفانيليا العاديه خالص. تمام. وبضربهم كويس قوي، معاهم لبن، كوبايه من اللبن، او لو عندي كوبايه برتقان تمام، لو هعملها شوكولاته باللبن. طب لو هعملها بالبرتقان بحط كوبايه برتقان فريش بكون عاملاه، وبحط يا جماعه كله بضربه، و3 ارباع كوبايه من الزيت بضربهم كلهم كده في الخلاط. وبعد كده بقى بنزل بخليط الدقيق، يعني الاول بضرب المكونات السائله كلها مع بعضها، وبعد كده بخش بقى على الدقيق، بحط بقى ايه اللي انا ضربته في الخلاط. باجي بقى في الخلاط بضرب الكوبايتين دقيق، وبحط معاهم الشوكولاته، كيكه الشوكولاته، كيس البيكنج باودر كله بحطه. طيب كيكه البرتقال لا، بحط معلقه كبيره من البيكنج باودر، وفي الاخر بحط معلقه من الخل، وبقلب كله مع بعضه، وبحطها في الصينيه بتاعتي اللي قدامكم دي، بدخلها الفرن السخن على 180. بتطلع معايا كيكه هشه وجميله ونافشه وزي القمر. كانت يعني سهله جدا وجميله. هنا بقى دي بالشوكولاته. عملت الصوص بقى يا جماعه برضو بربع كوبايه من الكاكاو. الصوص بقى عباره عن ربع كوبايه من الكاكاو ونص كوبايه من السكر، وبحط ممكن تقلي السكر حسب رغبتك بقى انت، وبحط معاهم شويه لبن صغيرين وكام نقطه من الزيت. بس كده على حسب بقى التقل اللي انا عاوزاه للصوص. عاوزاه تقيل تحطي مش عارف ايه، تزودي اللبن. عاوزاه تقيل تقللي اللبن شويه، عاوزاه خفيف تكتري اللبن وكده، وهكذا. بجد ما بتاخدش وقت، وعمليه جدا وهشه جدا جدا وجميله. اعمليها لاولادك كده وفرحيهم، سهله قوي يا جماعه. زي ما قلت لكم المكونات السائله اللي هي عباره عن بيض ولبن وزيت، ونحط عليهم الفانيليا ونضربهم كلهم مع بعض. وما تنسوش تحطي بقى اللبن لو هي بالشوكولاته، او لو هي برتقان هتحطي عصير برتقان، وتحطي الفانيليا بتاعتك، وتعملي احلى كيكه لاولادك. اتمنى الفيديو يكون عجبكم، واشوفكم على خير. سلام عليكم.